تبدو القاعدة كابنتيها العدوتين داعش والنصرة، مثل الدراجة الهوائية إذا وقفت سقطت، إضافة إلى أنها لا تستطيع السير إلى الخلف، أي أن تتبنى الطابع الدفاعي وليس الهجومي. اليوم نعتقد جازمين أن داعش تريد أن تجتاح السعودية، وهاكم الأسباب. أولا، ليس لداعش بيئة حاضنة حقيقية في سوريا أو العراق. التعددية الدينية في البلدين، التوازن المذهبي الضمن الإسلامي، الطابع المدني للمجتمعين بمن فيهم السنة، رغم أننا لا ننكر وجود جزر وهابية بين سنة البلدين لأسباب معروفة. ثانيا، ليس لسوريا أو العراق قيمة دينية للحجاز كحامل جغرافي للفكرة الخلافة. ثالثا، السعودية ومعها الأردن وقطاع غزة ربما هي البيئة الأكثر احتضانا للفكر الداعشي الخارج أساسا من رحم الوهابية التكفيرية. رابعا، الرغبة العالمية بالانتهاء من الوهابية السعودية التي تهدد منذ زمن لا بأس به السلم الدولي ومنظمة حقوق الإنسان وقيم الديمقراطية والحرية. ولا نعتقد أن ثم حلا أفضل من اجتياح الداعشية الوهابية للسعودية الوهابية، فلا يفل الحديد غير الحديد. النتيجة، السعوديون والأمريكيين على أعقاب الحرب في سوريا أو العراق حتى يستضعفون الشيعة مرة أخرى من جهة، وأيضا حتى يكون الدواعش مشغولين في الحرب على هذه الدول من جهة أخرى، لأن السعوديون يعلمون جيدا إذا نجح داعش في تشكيل دولة مستقلة في هذه الدول، من المؤكد أن السعودية قد تكون مستهدفة من قبل جماعة داعش، وطوال عدة أيام سوف تستطيع السيطرة على كل بقاع المملكة، لأن الغالبية العظمى من الناس في المملكة العربية السعودية يرحبون ويستوعبون الفكر التكفيري لداعش.